يا الله، السلام عليكم. هذا الورد راح اعلمكم عليه هسه للشدة والبلاء والفقر والدين باذن الله تعالى. يا غني يا غني 510 في جلسة واحدة تهدي ثوابها السيدة فاطمة الزهراء، تلتزم به، تريد بالنهار تسوي، تريد بالليل، راح تشوف فرق مو طبيعي. وارجع واذكركم اخوان، اكو ناس جاي تسوي صفحات باسمنا ويحجون باسمنا. انا مثبت لكم الرقم بداية الصفحة على الواتساب بالاخير 79، هذا رقمنا فقط، وانا غير مسؤول عن اي صفحة تحكي ويا العالم على الخاص. السلام عليكم ورحمة الله.